السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني تلاميذ السنة الأولى بكالوريا علوم اقتصادية. اليوم إن شاء الله غنشوفوا واحد الدرس ديال الماتيماتيك فينونسيير اسافوار لي زانتيغي سامبل. الوغ أول حاجة غادي نبداو بها، شنو هما لي زانتيغي سامبل أو الفوائد البسيطة. Alors, les intérêts simples sont des intérêts calculés uniquement sur le montant d'un capital. يعني les intérêts simples كنحسبوهم على le montant du capital. يعني مثلا انا عندي واحد لا سوم دارجون حطيتها في لا بنك، الور كل عام غنبقى ناخذ دي زانتيغي فوائد على ديك لا سوم دارجون اللي كيتسمى الكابيتال. هذاك لا سوم دارجون اللي حطيت في لا بنك كتسمى لو كابيتال، وهذا الكابيتال شاك اني il génère دي فون كيسموا دي زانتيغي على حساب le taux d'intérêt اللي كيكون بيني وبين لا بنك. Donc les intérêts simples sont des intérêts calculés uniquement sur le montant d'un capital. علاش كيتسموا سامبل؟ كيتحسبوا فقط على المونطون ديال الكابيتال. حتىش كاين ان شاء الله في الدرس الاخر غنشوفوا لي زانتيغي كومبوزي. لي زانتيغي كومبوزي كنشدوا هذوك لي زانتيغي اللي généré par le capital وكنعاودو نزيدو على لو كابيتال، كيولي عندي ان دوزيام كابيتال في لا فان دو بيريود. هذاك دوزيام كابيتال اللي كيساوي ليا الكابيتال الاول زائد الانتيغي كيبدا يعطي حتى هو زانتيغي، ولكن في لي زانتيغي سامبل لو كابيتال ريست انفاريابل ما كيتبدلش. الور كل فان ديال البيريود كل اخر سنه كناخدو لا ميم سوم ديال لي زانتيغي il reste constante. مثلا واحد الكابيتال ديال 10000 درهم مثلا عطاني واحد لانتيغي ديال 200 درهم في الاخر ديال العام، غنبقى كل سنه ناخذ 200 درهم 200 درهم 200 درهم ايتترا. ولكن الا كانت عندي لي زانتيغي كومبوزي هذيك 200 درهم كنزيدوها في لو كابيتال كتولي عندي 10200. هذيك 10200 غتعطيني ان نوتخ انتيغي اللي غتكون كبر من الانتيغي الاولى ب 200 درهم وهكذا. Les intérêts simples sont des intérêts calculés uniquement sur le montant d'un capital sans prendre en compte les intérêts antérieurs. يعني ما كناخذوش بعين الاعتبار لي زانتيغي اللي جايين من بعد، ما كنزيدوهمش لو كابيتال باش يعطيونا d'autres intérêts. Ils sont utilisés dans les opérations financières de court terme. كنستعملهم غير فقط في عملية المالية ديال او عملية الاقتراض او السلف ديال المدى القصير. على المدى القصير غالبا كتكون قل من سنة، يعني على المدى القصير. اما بلي زانتيغي كومبوزي كنستعملوا على المدى البعيد. Dans les intérêts simples, le capital reste invariable. ما كيتبدلش ليا الكابيتال pendant toute la période du prêt. L'emprunteur doit à la fin de chaque période l'intérêt dû. Il doit payer les intérêts dus. في الاخر ديال كل سنه خصو يخلص les intérêts. كيبقاو لي ميم زانتيغي، يعني كيبقاو دو مانيير كونستانت. الوغ نشوف واحد ليكزومبل. قالك سوا ان كابيتال دو 15000 درهم بلاسي ا انتيغي سامبل بوندون 2 ans ا ان تو انويل دو 13%. واحد الكابيتال ديال 15000 درهم حطيناه في لا بنك مده عامين بواحد لو طو انويل ديال 13%. الوغ كالكولون لي زانتيغي. Alors pour la première, هنا زدت واحد الاس اسمحوا لي. pour la première année يعني في العام الاول ناخذوا لو كابيتال اللي هو 15000 درهم وغنضربوه في لو طو اللي هو 13% وغنضربوه في عام، يعني العام الاول غنحصل على 1950 درهم. Pour la deuxième année كناخدو ديك 15000 درهم الكابيتال الاول ونضربوها في لو طو اللي هو 13% ونضربوها في عام وغنعطيني 1950 درهم. او ممكن نخلي حتى الاخر ديال العام الثاني سواء ان توتال دانتيغي دو، يعني الا جمعتهم غيعطيني توتال ديال 3900. هذه ممكن نلقاها بطريقه اخرى. ممكن ما نحسبش انا الانتيغي من العام الاول، نخلي حتى لا فان دو بيريود العام الثاني ونحسب الانتيغي
غتعطيني 15000 درهم فوا لو طو اللي هو 13% فوا جوج اللي هن عامين مقسمة على 100 غتعطيني 3200. الوغ غنشوفو قالك aux intérêts simples. في les intérêts simples les intérêts sont versés à la fin de chacune des périodes du prêt. في الاخر كل سنه ديال البري ديال السلف يعني كناخذ لا سوم ديال لانتير. لو كابيتال انيسيال ريست انفاريابل، يعني الكابيتال حطيت 15000 درهم راه كنبقى ناخذ لي زانتيغي غير على 15000 درهم، يعني واخا ناخذ لي زانتيغي ما كنزيدهمش لو كابيتال. هادشي كيوقع في لي زانتيغي كومبوزي. لي زانتيغي بايي سون ايغو دو بيريود اون بيريود، يعني لي زانتيغي كيبقى مثلا الا تسلفت من البنك واحد لا سوم دارجون كنبقى نخلص في الاخر ديال كل شهر. باغ اكزومبل درت معاه شاك موا كل شهر كنبدا نخلص لي ميم زانتيغي. Le montant des intérêts est proportionnel à la durée du prêt، يعني قد ما كانت المده ديال السلف طويله قد ما كنخلص لي زانتيغي بزاف. نشوفوا دابا لا فورمule générale de calcul. Si nous désignons par C، نفترضوا ان C le montant ديال الكابيتال بلاس C، ونفترضوا ان T le taux d'intérêt annuel، ونفترضوا ان N la durée de placement، ou I majuscule l'intérêt rapporté par le capital C، يعني l'intérêt اللي غيجيب لنا الكابيتال C. Alors on a donc la formule générale. كنشدو الكابيتال نضربوه في لو طون نضربوه في ان ونقسموه على 100. نشوف واحد لابليكاسيون قال لي calculer l'intérêt produit par un capital de 35 850 dirhams placé pendant 3 ans à un taux annuel de 11%. افترضوا ان عندنا واحد الكابيتال ديال 35850 حطيناه مده 3 سنين بواحد لو طو بواحد الفائده سنويه ديال 11%. الوغ باش نحسبوا لانتيغي عندنا سي لو كابيتال وعندنا تي 11% وعندنا ان 3 ans. خاصنا نحسبوا اي لانتيغي. اشنو غادي نديرو؟ غادي نشدو لو كابيتال نضربوه في لو طو ونضربوه في 3 ans يعني في 3 سنين نقسموه على 100 غادي يعطينا l'intérêt ديال 11830.5. هاد 11830.5 راه هي الانتيغي اللي حصلنا عليها بعد ما حطينا هاد الكابيتال ديال 35850 درهم مده 3 سنوات، يعني هاد 11850.5 كنحصل لها في اخر المده اللي هي 3 سنين. الور كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. ما تنساوش الى عجبتكم لا فيديو تبارطاجيو افيك فوز امي، تلايكوها، ديروا لايك، تشتركوا في القناه باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا، وكنتمنى لكم التوفيق. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.